ها عمو ها. اجا المرشح. اي. ايوه. يلا اخوي اخوي، بسرعة بسرعه، اريد زيان مرتب رائد. صار. ما الله والديك. شنو حلاقتك حبيبي؟ والله زيان كامل. اقول لك حبيبي، راح تنتخبه. اقف، انت وصلت الانتخابات. اي. على طار الانتخابات. اي. تنتخب من؟ اول شيء نفسي المرجعية ايش قالت خوي؟ قالت المرجعية المجرب لا يجرب. حلو. فانا قررت ما انتخب. لا، بس هاي الوجوه راح تجي جديدة وراح يصير تغيير. ها، على عيني وعلى راسي الوجوه الجديدة، بس لا تقنعني تقول لي يصير تغيير، القوائم نفس القوائم بس الاسم.